السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. الفيديو ديالي اليوم، ديما كنبدا لكم فيديوهات غير من ال magasin، غير من السواق. المهم دابا اليوم ان شاء الله جيت باش ناخذ هذا على حسب العيد ميلاد ديال ولدي في المدرسه. من الاحسن كنبغي هادو اللي هكا صغار، ما كاين لا تقطاع لا موس لا حتى حاجه، كل واحد كياخذ وحيده ديالو صافي هو وصحابو. خديت هنايا جوج فيهم 24 24 باش تبقى نيت الاساتذة اللي كاينين معاهم تما في المدرسه. donc غناخذ غير هادو وغادي نمشي ناخذ les cookies الا لقيتهم. وكملوا معايا النهار ان شاء الله. غنصايب لي حتى انا كاطو في داري ان شاء الله، غير بسيط كاطو. طلبني قال لي ماما بغيت شي حاجة فيها ال fraise وال mangue، وانتم معايا ان شاء الله. جيت لهاد الجهة ديال les fruits secs، مع كنت خصني يا اما الكركاع يا اما اللوز، المهم واحد فيهم باش نصايب غير شي حليوه هكا دوزاتي في الدار. هادي مدقدقه، هادي شوف هادي لاصقه، ما عرفتش علاش مدقدق بحال هكا. المهم هادي كيلو 36، دايرة واحد قلت 22 دولار. ممكن هذا وخلاص. كاين اللوز ها هو حتى هو فيه كيلو 39. هادي ما عرفتش شنو ناخذ. المهم انا يلا وصلت دابا للدار. مشيت بعدا قبل ديت داك الكيك، ال cupcakes ديتهم من المدرسة ديال ولدي وصلتهم ليه، ومشيت خديت ال mangue وال fraise على حساب الكيك اللي غنصايب ليه في الدار. وهذا هو جهدنا على السجاد. المهم هاد الفيديوهات زوينين باش يبقاو حتى من بعد. جاد ولدي ملي غتكبر وغتشوف هاد la vidéo هادي، شوف باباك وماماك شنو كيديروا على ودك ان شاء الله. المهم هاد العام هذا ان شاء الله غيكمل 9 سنين وبدا يكبر شي شوية، بدا يحس براسو زعما راه حنا كبرنا. قال لي ما بغيت لا سبايدر مان لا Paw Patrol، كاع دوك الرسوم وداكشي اللي كنا نديرو الزواق ما بغيتوش ماما، ديري لي غير الكحل. donc حنا خدينا غير الكحل، خدينا هادشي في الكحل صافي، بدينا نكبروا شوية. خديت هاد ال serviettes هادو هما اللي خديتهم في هاد ال doré باش شوية ن rappeler على هذا صافي. خديت له هنايا باش ندير ليه الكلمة اللي نكتب ليه صافي. هادي بحال سبورة هكا بالخشب كتبوا ليه فيها شي حاجة. هذا ماشي لي، هذا البابا. بابا كيبغي هكا الكاوكاو اللي كيكون مقلي وكيكون باقي في القشرة ديالو. وخلاص هذا الموشي هو كيبغيه. المهم نهار العيد ميلاد ديالو قلنا نديرو له زعما داكشي اللي كيبغي. هذا الموشي كيكون العجينة ديال الروز وسط منها كاين بحال la glace بال fraise. المهم انا ما عرفتش اش كيعجبو فيه، كيجيني عادي ولكن هو كيحماق عليه. donc ديروا ليه خاطرو هذا النهار، النهار ديالو. عاودنا رجعنا لكم دابا. دابا وصلت الوقيته ديال غادي ندير المونتاج الكيك. كيك بسيط عادي فيه la base ديال ال génoise و coulis de fraises. عندي بالنسبة لل croquant غادي ندير غير الكركاع، الداخل غادي ندير فيه les fruits هادو اللي غادي ندير لداخل، هادو غير ديال التزيين. بالنسبة للكريم درت فيها la crème fraîche وال mascarpone وال sucre glace. وبالنسبة للتنسيم راه ال vanille معروفة، كنسمو باللي بغينا صراحة. وهذا ال sirop اللي غادي نسقي به الجينواز ديالي. هذا كتبان لكم هكا في هذا اللون حيت درتو بالسكر البني. هذه اللي غادي ندريسي فيها هي في نفس الوقت كان ديال البيض المسلوق، داك اللي كيدريسيو في البيض المسلوق ملي كتقلب كتولي كتصايب، كنديرو فيها الكيك. بالنسبة لهذا الكيك هذا غادي نحاول نقسمو على 3 ديال الطبقات. واه. باش يكون الوجه ديال الكيك القدامي مقاد. بعض المرات الجينواز كتكون كتطلع وكطيح شي شوية من جهة ولا جهة لا، بحال دابا هذه هي اللي نقدروا نبداو بها لتحت باش نخليو la partie اللي تتكون لتحت مقاده هي اللي نديروها هي الفوقانيه. اول حاجة غادي نبدا بها هي نسقيو الجينواز بحال هكا. بالنسبة لهاد la crème هادي، ملي كدير فيها الماسكاربون كتجي واقفة وشاده راسها، حيت الماسكاربون كتكون هي اللي كتقصح la crème. غادي نعاود ندير واحد طبقه من الجناب بحال هكا الوسط هنا، فين عاد غادي ندير ال coulis ديال ال fraise و les fruits. هاد ال coulis ديال ال fraise كندير غير ال fraise والسكر، la quantité اللي عندكم، القياس. généralement اللي ما بغاش يكثر السكر من الاحسن. درت هنا ال fraise، شوية ديال الفرامبواز. هنا كديروا صراحة تقدروا تعمروا باش ما بغيتو، داكشي اللي كيبغيو وليداتكم كديروه، كتبعوا لهم شنو بغاو. غادي نزيد الطبقة الثانية. ودابا كنكونوا سالينا ال dressage ديال هذا الكيك. بسيط، ما فيش شي matériel اللي ما كاينش في الكوزينه، كلشي موجود. حتى ال pochage ما عنديش شي poche à douille اللي زعما كدير des fleurs واعرين، donc درت داكشي اللي عندي في الدار وصافي. بالعاني درت هكا وخليت هاد البلاصة هادي خاوية، حيت هنا فين غادي ندير ليه داك le numéro ديال لي ديك 9 ديال عيد الميلاد ديالو، غادي تكون في هاد الجهة هادي، باش في التصويره ملي تكون بغات تصور ديك الساعة تجي بحال هكا face. بما انه اليوم العيد الميلاد ديال جاد، donc كنطيبوا له كاع داكشي اللي كيبغي. واحسن حاجة عنده هي هاد lasagne soupe. هادي c'est lasagne، الوراق ديال لازانيا كنهرسهم كنديرهم مع la sauce tomate والقشطه، كنخليها حتى كطيب وكنزيد عليها la crème fraîche، كتجي زوينة بحال الصوبه ولكن في نفس الوقت المذاق ديال لازانيا. ملي كيوصل الطياب نص طيبة كنزيد la crème، جات واحد الكاس تقريبا بحال هكاك، كنخلط. المهم الشكل النهائي ديال lasagne soupe كيجي بحال هكا، كتجي بحال une soupe ولكن في نفس الوقت فيها المذاق ديال لازانيا. انا في الاخر كنزيد معها شوية ديال الحار، مع ما كنطيبش بالحار على حسب ولادي، شوية ديال الفرماج من الفوق، صافي هكا. جربوها غادي تعجبكم، بالصحة والراحة. ايوا سيدي، من بعد ما سالينا الكيك ودرناه يبرد، الوليدات جاو من المدرسة، يلا تغداو كيف ما قلت لكم قبيلة، شاركت معكم الوصفة ديال lasagne soupe، جات زوينة. دابا وصلت الوقيته ديال العشية وحطيت هكا، وجدت طبيله خفيفة بحال هكا فيها غير كويسات وطبيصلات داكشي خفيف، ودرت هاد ال ballons هادو بحال هكا بالكحل بحال الشكل تاع الكيسان وداكشي. ايوا ملي جيت بغيت نجيب الكيك وبنتي شافت هادي عند خوها وانا نسيت، راه بنتي شوية ما عندهاش ال logique، قالت لك حتى انا عندي عيد الميلاد، حتى انا خصني وحده بحال هادي. ودابا راهم باباها وداها هي وخوها باش يمشي ياخذ ليها وحده بحال هادي. عاد نكملوا حنايا l'anniversaire. ودابا جبنا الكيك باش نحتفلوا مع هاد الشارف. دابا شحال درتي جاك؟ شحال ولات عندك من عام دابا؟ قولها. قولها، باقي ما دارش عقل. 9. كينفخ من النفاخه وباغي يجاوب.